رانا في اجواء ما تقدرش تتصورها، شغل راه coupe du monde، هذا ماهوش coupe d'Afrique. ان شاء الله برك الربحه الجزائر، وان شاء الله برك اللاعبين يكونوا حارين شوية وما كان حرارة شويه، لاباس، الجو حار من l'humidité شوية هابطه. بربي ان شاء الله الربحه للجزائر، بربي ان شاء الله. Il y a une bonne ambiance hein, مع كل الجزائريين، مع aussi les Burkinabés aussi, ils sont très contents d'être là, ils sont très, très pacifiques. Voilà, إن شاء الله qu'on va gagner aujourd'hui. Ça va lancer notre CAN, إن شاء الله, et إن شاء الله on va passer au deuxième tour.